ذول عمامي، ذول عمامي يا كون اشهد، ذول عمامي، ذول عمامي يا كون اشهد، ذول عمامي. يابا يابا ولا عقال ولا عقال من الحكي بعد ما كفن، ولا عقال يابا ولا عقال ولا عقال مسودا صاح والوادم، من عقال من اظل بطرف جفيتي، من عقال اوصل لك يا ابو ذات الوفي. سولف سيد. اي سيد اي ويا بطلت ممشى الحيل. ومجال لابو نبيل رحم الله والديكم للسيد. ونعم ونعم ابو نبيل يريد يجيد رحم الله والديكم. احكي مولاي، احكي مولاي بس بدون قصد، والله العظيم بدون قصد. براحتك، انت مطلق الحرية لك. ويا بطلت ممشى الحيل راح امشي ترتيب، من شفت ابو الحصين يركض ورا الذيب. الخوه موش قطعه خام من تكان تشريها، ولا مخزن كلاشنكوف حتى تفتخر بيها. الخوة تريد واحد يعتني بيها، مثل شجرة بنهار الصيف من تعطش تساجيها. اخوك انا عضيدك من يثور الدان، واخوك اللي يجيك بساحة الميدان. كفو السيد كفو. واخوك اللي يجيك بساحة الميدان يشيل همومها ويشله الغرقان. يابا يا مرمراني مرمراني، انا ليش الوقت بويا مرمراني، انا ليش الوقت بويا مرمراني، وعلى كل باب شامي، على كل باب شامي مرمراني، كنت ما خاف وقت ومرمراني، يابا علج حطني وقاموا يلوج بي. الدنيا تبيع لكن من سبحها، الدنيا تبيع لكن من سبحها، السبعة شلون تاخذ؟ من سبحها، من سبحها الغابة تعرف ياهو، من سبحها، ومن سبحها تحية شلون تاخذ للردية؟ بالله قلوا له السبع بالغابة، والفريسة تخاف من النيابة، كلها فزعت من طلع كذابه، كافي قال له لو صرخ مو كافي، كافي قال هم من هذيك الهنبله، والوجوه تصير كلها مقابله، والنعامه تعير بي مخبله، الا شيل الغابة فوق اجدافي. كفو. انا سبع الغابة وانا المفترس، وانا موش اليوم جيت ولا امس، وراح اغطك بيه تدري وما تحس، راح اغطك يا صرت مواطن. اشوف بهالوقت ما مشرب عبي، احمد والدك تحمل جيب الصدر ما ضل. طول مجالي ولد لا حد يجي هناك، لا حد يحس سوالف حلوة بس شوي ما شاء الله وسعها، رحمه على والدك وسعها. يا ارجع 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 يا ولد. اسولف واتعب لساني اذا صاير حصيره اليوم ميداني. اشوف بهالوقت ما مشرب عبي، ادق جيب الصدر ما ضل، ربع بي صديق اللي اكل زادي، وربع بي طلع حيه ونبت لنيابي. هذا كله هذا اكو بيها زلم من تنخاع على طلابه، يشمر واحدكم اسد الميدان يصب السالفة صبابه. ولا حاية انا سريا لاجلك، ولا حاية مو الا على غاية، ولا حاية الزلم مو بالشوارب، الزلم بافعالها كان الزهي. عافية. ويا الصديق اللي مشى وياي، صديق اللي مشى وياي، هذا ولد صديقي وصديقي الثاني باعه ب 6000 دينار. الله اكبر. والله مرض كلش. احكي سيد خذ راحتك. كتبت له عليها صديق اللي مشى وياي طمع بيا واكل خيري، ب 6000 باعان اذا ب10 ايش يسوي لي؟ كفو. صديق اللي مشى وياي طمع بيا واكل خيري، ب 6000 باعان اذا ب10 ايش يسوي لي؟ صديق قال امشي وياك للموت، سمع بالكروه 10 وقال ما اروح. ها ها هلا بالسيد. اشلع سنها لو حبيت، مرت لاعب الحي ورب جلاب وسهر لي الا ربعك حرامي. شفنا وعاشرين هواي، لا 90 لا 100، زرعنا وننطر البستان يثمر نقعد فيه. ويا زرعنا وننطر البستان يثمر نقعد فيه، لكن للاسف يا حيف خضر بس غيبه وانانيه. بس انا اكمل على كيف. لكن للاسف يا حيف خضر بس غيبه وانانيه. ارد اسولف لك سوالف وانت تعرف مقصدي، لو تصاحب خوص صاحب لا تصاحب لك ردي. يوجع كلامك سيد. ارد اسولف لك سوالف وانت تعرف مقصدي، لو تصاحب خوص صاحب لا تصاحب لك ردي. ويا لا يعينك من تطيح ولا يرد المعتدي. اكو صاحب نعم يا سيدنا، اكو صاحب نعم اعز من ابن امه، واكو صاحب ردي بس تقوم ويغم. هلا هلا بالرجال يا فؤاد، انا ادريبك كفوفه وزين عندك ومريم سوي. يا بخيك لو طلع بيصوج لا تعوفه، يا بخيك لو طلع بيصوج يا السيد لا تعوفه، ولا تحمل علي بالغيظ الا بعينك تشوفه. يا باخذه وشوف مايه وجربه وشوف معروفة. انا بنهاية العشيرة الطيب اللي صارت اماره. والنعم والنعم. انا بنهاية القبيلة الطيبة صارت عمارة. يم يم. انا ابن ابو زياد الشمر القرر ومارة قرار. نعم ابو زياد الشمري. انا بنهاية العشيرة الطيبة صارت عمارة. انا ابن ابو زياد الشمر القرر ومارة قراره. انا ابوي بيوم عزب سوى بالدمه المنارة. انا اتباهى بعمامي كلهم حيود وغياره. انا جبر العلساني انا صار هي شايفنا شايفنا شديد ولا تضم قلب رجاباي، سفينة من الألم والهم. رجاباي الأصل معروف واسمه لي رجاباي، وعمام الشلع كلهم ناصر. عافية يا برقيق وناسك وشفاف، يا تمشي على الكاشي. يا بسألت ابني محبوبي ابتسم لي وقال نفاشي. يا برقيق ونازك وشفاف، يا تمشي على الكاشي. سألت منين محبوبي ابتسم لي وقال نفاشي. شمر لكم ميزات حلوة مميزة على الناس. شمر لكم ميزات حلوة مميزة على الناس. أحط طيبة وشهامة من الشعب للراس. أحط طيبة وشهامة من الشعب للراس. وأنا اليوم نخي يحفظكم العباس. ذولا لو كسروا.